السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ المهم هاد النهار بغيت نوريكم هنا في الرياض، بغيت نوريك واحد المحل هو هذا كسوة الفخامة، فيه أقمشة ديال التليجة، فيه يعني التواب ديال التليجة، وفيه جوهرة، فيه كلشي المبرة. هاد السيد هذا ديما انا كنتقدى من عنده، كيدير اسعار زوينة، وكثر الا مشيتو قلتو له انا من طرف سهام غادي يدير معاكم اسعار زوينة. المهم حاولت نصور لكم انا المحل وخليت لكم حتى la carte ديالو بالنمره وكلشي، وكيوصل عنده حتى الطلب الا بغيتي توصلوا يعني تختاروا ومن بعد يوصل لكم. هذه هي النمرة ديالو. المهم عنده داكشي زوين. انا جيت لهنا باش ناخذ من عنده، déjà كناخذ من عنده، ولكن جيت باش ناخذ جوهره اللي كتجي على شكل محور المرات خالي. صافي صورت لكم هنايا الشكل اللي عنده ديال الجوهرة على شكل محور، هادو الوان والاشكال كاين بزاف عنده، وحتى هادو على شكل محور. وهاد الثوب ما عرفتش شنو كان قال لي سميتو. المهم البنات راه كيجي يعني كيجيو تواب ما كيجيوش مخيطين، نتوما كتخيطوهم كتفصلوهم على طريقتكم. المهم كيجي الصدر عامر واليدين صافي كديوها عند الخياط وكتبقى مرخص ان الصدر عامر واليدين، ومن بعد تمشيو تخيطوها ما كيخيطوهمش حتى غالي. صافي وكاين هاد الجوهرة هادي. المهم شوفوا بعدا هاد المخور الصفر هذا كان عجب ماما، ما لقاتش فيه الالوان، حتى هو غزال فن، كان عنده غير هاد اللون والكحل. وهذه المبرة، هذا توب مبرة. المهم هو الوانه كاين اللي كيبغي هاد الالوان، هادو الالوان فاقعه، غير هو راه حرير يعني توب نازل. والشكال عنده شكال بزاف، العين كتحير والاذواق كتختلف بطبيعة الحال. غادي نعاود نذكر لكم المكان، هو سوق القدس في الرياض. انا خليت لكم النمرة في البداية ديال الفيديو، خليت لكم السمية ديال المحل. هذه هي جوهره اللي كيصيبوها هما، عندهم المعمل ديالهم في جده، فكيخدموها مزيان ان داك الحجر بانه باش ما يطيحش قال بحال هكا، حيت كانت عاجبه ماما قالت لي يمكن تمشي مع الغسيل. المهم عنده كما قلت لكم اشكال وانواع. هذا هو الشكل اللي خديت انا، كنت اختاريت هاد الصدر هكا عامر، صافي من بعد بدلت، وهذا الشكل اللي خديت لمرات خالي ماما، حيت كان عندها ما خداتش، كانت باغا تليجه ما لقيناهاش عنده. شفتو كيجي اشكالهم فنين بحال المخور تماما. هذه كلها مبرة عنده. شوفوا لي اللوينات ديال الجوهرة، هذاك الشكل اللي خديت انا الوان، وكتختلف الصدر من صدر كيفاش عامر. هذا محل تاني ديال المخاوير، غير شفتو وقلت نصور لكم. المهم هادو عندهم المخاوير هنا كتبدا من 60 ريال، كاين حتى 50 ريال، حتى 130. غادي نوريكم حتى هاد الشكل هذا، هذا مخور كان عجبني، غير هو جا من التحت محلول ما عجبنيش الفصاله ديالو. صافي وكان هذا هو فيديو ديال اليوم. مازال غادي نشارك معكم اسواق في مكة ان شاء الله من غادي نمشي. مع السلامة.